لا يا فهد سلامتك من كل شر لك يصيب، يلا عسى دفعة بلا طهور واجر وعافية. طالع من الشر يا الحبيب ويا القريب ويا النسيب، عساه تكفير الذنوب الظاهرة والخافية. يا خال من هي عايشة بين الحنايا ما تغيب، متربعة نبضي هنا خلف الضلوع الحانية، اللي سبايب غيبتك ما بين شك وبين ريب، تخفي مواجعها ولو فيها البراءة طاغية. سلامتك ونحمده رب كريم مستجيب، أجاب دعوات الجموع أهل النوايا الصافية. الحمد لله من عقب شمسك نوت يم المغيب، أحياك رب قدرته تحيي جذور بالية. وعاد نبضك من عقب ما كنت في وضع مهيب، من عقب نظرات الوداع اللي علينا بادية. اللي يشوفك يا فهد يقول ما يمكن يطيب، لكن قدرة ربنا تحيي العظام الفانية. واليوم هذا درس لك، والدرس يا الغالي صعيب، يستوعبه واعي عقل إلا العقول الخالية. وندري إن اللي حصل هذا مقدر لك نصيب، واللي كتبها الله غصب نفوسنا له راضية. مير الحذر ثم الحذر ثم الحذر يا ابن القريب، راجع حساباتك ترى بعض المسالك غادية. نصيحة باسمي وباسم أبوك وأمك يا الحبيب، وأبوك وأمك يا فهد هلا ودموع غالية. إما تبر بحالهم على الفخر وتعيش ذيب، وتعزهم في سمعتك والروس تبقى عالية، ولا توطي روسهم والظن يا الغالي يخيب، وتحطهم في ذل حال من العلا للهاوية. لكن أنا كلي ثقة تختار لك عز الصحيب، واللي ينجي فعلهم غير الذي للداهية. ما خص ناس ولا أعم، ما فيه شخص بدون عيب، والكل ناس ذوقها للمر ولا الحالية. وأنا هنا كتبت لك صدق الشعور ولي حسيب، ولولا غلاتك يا فهد ما كان قلت القافية. حمدا على سلامتك، وانصح وخلك لي لبيب، وافهم معانيها وبي منك المشاعر هادية، وعيدها سلامتك من كل شر لك يصيب. يلا عسى دفعة بلاء طهور واجر وعافية. عبد الله بن مطلق العجلان.